السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ رشيد. ما تنسوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا باش توصلوا بلي فيديو ديالنا. L'exercice كيقول un équipement mis en service le 10/1/2013 a une valeur d'entrée 120 000 dirhams hors taxe d'ABA et amortissable en dégressif sur 5 ans. Dressez le tableau d'amortissement dégressif. في هذه الحالة كنشدو العام كامل واخا دخل في 10 في واحد، راه العام كامل هذا 2013 2014 2015 2016 2017 5 ans. سي بون ها هما كنحطو لا باز د كالكول ما عنديش فيها مشكل اللي هي اور تاكس اللي هي 120,000 درهم. 120,000 درهم لو طو كما شرحناه سي لو طو لينيير فوا واحد لو كوفيسيون. هاد لو كوفيسيون على حسب لا بيريود ديالي 5 كتوقع ما بين 5 و 6، يعني لو كوفيسيون يتيكال ا 2. هاد جوج مضروبه في 1 على 5 اللي هو لو طو، 1 على 5 اللي هو لو طو لينيير فوا جوج اللي هو لو كوفيسيون. في هاد الحاله كنحصلوا على لو طو ديغريسيف اللي هو 40%. نفس القضيه في جميع لي زاني سويفونت. لو طو لينيير كنحصلوا عليه على 1 على 5 اللي هي لا بيريود ديال لامورتيسمون ديال هذا الماتيريال. في لاني سويفونت كنديرو غير 1 على 4 حيت بقاو ليا غير 4 لي زاني. في لاني سويفونت عاوتاني 1 على 3. لاني الاخرى 1 على 2 حيت بقاو ليا غير 2 زاني. في لاني الاخرانيه 1 على 1 سي لو 100%. هذاك هو لو طو لينيير. لو طو ا غوتونيغ على حسب الكبير في هاد لي طو. لو طو الكبير في هاد الاولى 40%، لو طو الكبير في هاد الثانيه راه 40%، لو طو الكبير في 2015 راه 40% عاوتاني، لو طو الكبير في 2016 سي 50%، لو طو الكبير في 2017 اللي سي لو 100%. سي بون. لو رول ديال لامورتيسمون ديغريسيف اصلا سي لاكسيليراسيون ديال لامورتيسمون. داكشي علاش كنشدو لو طو الكبير في سميتو ا غوتونيغ في لو طو ديالنا. سي بون. هذا لو طو علاش كنحسبو هاد لو تابلو دامورتيسمون ديغريسيف. لانويتي كنحسبوها كنحصلوا عليها كنشدو لاني كامله ما عنديش فيها مشكل. 120,000 درهم فوا 0,4 اللي هو لو طو دامورتيسمون ا غوتونيغ اللي هو 40% لو طو ديغريسيف. لو كومول دامورتيسمون سي لا ميم انويتي في لا بروميير اني en 2013. لا فينا سي لا فالور دوريجين موا لو كومول دامورتيسمون. لو كومول دامورتيسمون اللي هو 120,000 درهم ناقص 48,000 درهم. هذيك هي لا فينا. هاد لا فينا هي لا باز كالكول في لاني سويفونت. سي بون. اللي هي 72,000 هي اللي غادي نخدموا عليها لاني سويفونت اللي هي 2014 ماشي 120,000 درهم. لو طو ا غوتونيغ سي 40% حيت هو الكبير. لانويتي دابا غادي نحسبوها على 72,000 درهم فوا لو طو 0.4 كنحصلوا على 28,800. لا كومول دامورتيسمون 48,000 كنزيدو هذا زائد هذا يتيكال هذا. 48,000 زائد 28,800 يتيكال لو كومول دامورتيسمون ديال 2014 اللي هي 76,800. لا فينا سي لا فالور دوريجين اللي هي 120,000 ماشي لا باز كالكول ديال 2014 وانما ديما لا فالور دوريجين اللي هي 120,000 ناقص 76,800 يتيكال 43,200. 120,000 ناقص 73,800 اللي هو الكومول دامورتيسمون اون 2014 كنحصلوا على 43,200 لا فينا اون 2014. هاد لا فينا اون 2014 هي اللي كتحول باش تكون لا باز كالكول اون 2015 43,200. لو طو ا غوتونيغ هو نيت لو طو ديغريسيف حيت هو الكبير. 43,000 مضروبه لانويتي هي 43,200 مضروبه في 0.4 اللي هو لو طو ا غوتونيغ كنحصلوا على لانويتي اون 2015 اللي هي 17,280.
Le cumul d'amortissement, c'est le cumul d'amortissement en 2014 plus l'annuité en 2015 est égal le cumul d'amortissement en 2015 اللي هي 76800 زائد 17280 est égal 94080. La valeur nette d'amortissement c'est 120000 ناقص 94080 هي la valeur nette d'amortissement en 2015. هي نيت باش كنخدمو عاوتاني في لاني سويفونت الباز د كالكول 25920 كنضربوها في لو طو ا غوتونيغ. في هاد الحالة راه لو طو ا غوتونيغ سي لو بلوز إلفي اللي هو 50%. خدينا لو طو لو بلوز إلفي اللي هو 50%، هو باش غادي نخدمو في لي دو زاني الاخرين. 25920 مضروب في 0.5 كنحصلو على لانويتي اللي هي 12960. الكوميل دامورتيسمون هو 9480 كنزيدو ليه 12960 كنحصلو على الكوميل دامورتيسمون اون 2016 اللي هو 107040. la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement اللي هو 147 كنحصلوا على فينا ديال 2016 اللي هي 12960. هي نيت باش غادي نخدمو عاوتاني هي اللي غادي نجيبو نخدمو بها اون 2017 لا باز كالكول ديالي. لو طو ا غوتينيغ سي لو طو لينيير حيت هو الكبير عاوتاني سي لو 100%. لو 100% ديال 12960 هو نفس لو مونطون. لو كومول دامورتيسمون سي لا سوم ديال هذا زائد 147 زائد 12960 كنحصلو على لا فالور لا كومول لا فالور دو كومول دامورتيسمون اللي هو 120000 درهم. ديما خصنا نحصلو على لا فالور دوريجين في لا ديرنيير اني دو كومول دامورتيسمون. لا في ان ا ايتيغال بالطبع زيرو حيت 120000 اللي هو لا فالور دوريجين موان 120000 اللي هو الزيرو. شكرا، ما تنساوش تابوناو معانا في لاشين ديالنا باش توصلوا باي فيديو تلاح من عندنا. شكرا.